مساء الخير. مساء النور. كنت عايزه اروح شاحن ايفون اصلي لو سمحت. اتفضلي يا فندم. كام دي لو سمحت؟ دي ب 500. 500 جنيه؟ ده مش سعرها. كده الراجل ده نصاب بينصب عليا. لا لا شكرا. كنت عايزه اروح شاحن ايفون بس تكون اصليه لو سمحت. موجودة يا فندم، اتفضلي. بكام دي لو سمحت؟ دي أصلية 700. هو ده فعلا سعرها 700 جنيه. يبقى دي كده الاصليه مش التاني. خلاص ماشي انا هشتري. ما كانتش عايز 5 شواحن أصلي اللي ب 500. 5 شواحن؟ ايفون بيع على الوز. خد يا باشا. 1 2 3 4. تسلم. السلام عليكم. يا انسه لو سمحت، نعم. هو انت جايبه كده نفس اللي عندي، امال ما خدتيش من عندي ليه؟ عشان دي الاصليه اصلا. دي الاصليه؟ اه طبعا. بصي كده يا فندم، نفس الكيس اهو. بس انا جايبها ب 700 وده سعرها الحقيقي. مش كل حاجه غاليه تبقى اصليه يا فندم، احنا هنا بنبيع بما يرضي الله وما بنغشش الزبون. هو اللي بيعالج واحد طويل كده واقرع كده كل شغله بياخدوا مني جمله. انا ما اعرفش ان لسه في حد بيبيع بذمه وضمير لحد دلوقتي. لا يا فندم، مش كل الناس، مش الغالي دايما هو الاصلي. طب ارجعها واجي اخد منك ولا اعمل ايه؟ انا مش لا عارفه. خلاص بقى، ده رزقه. اما انا كده اتنصب عليا. معلش هو رزقه بقى.